السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مشاهدي ومشاهدات قناة الأستاذ توفيق البوشتي على اليوتيوب وكذلك صفحة توفيق البوشتي على الفيسبوك. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد. كنتمنى إن شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير وفي تمام الصحة الجيدة إن شاء الله. الله يوفقكم لما يحبه ويرضاه. كما قرأتم في العنوان، مباراة التعليم المقبلة إن شاء الله، سواء أطر الأكاديمية هيئة التدريس بالسلكة الإعدادي وكذلك الثانوي أو أساتذة التعليم الابتدائي، وكذلك اطر الدعم الاداري والاجتماعي والتربوي. هذا المصطلح ديال اطر الدعم شويه جديد علينا وشويه جديد على الشباب والشابات اللي غيكونوا مقبلين ان شاء الله على هذه المباريات لاول مره. هذا الفيديو هذا ان شاء الله غادي يكون قصير، ولكن غيكون فيه بعض الاجوبه اللي هي مهمه لهاد الشباب ان شاء الله. غيكون فيه واحد التوجيه الامتحانات السابقه مباشره اللي يمكنكم تعتمدوا عليها في المراجعه ديالكم في الاستعداد ديالكم. كذلك غيكون الاجابه على شنو هي المراجع اللي يمكن لي نعتمد عليها ان شاء الله في هذا يعني الاستعداد للمباراه ان شاء الله. وكذلك يعني بالدارجه الاجازه اللي حصل عليها انا في الكليه، شنو يمكن لي ندفع بها، يعني شنو التخصص اللي يمكن لي ندفع له بهذه الاجازه. غنبداو بهذا يعني السؤال الاخير بالنسبه للشباب اللي ان شاء الله كيف ما قلت غيدفعوا لاول مره لهذه المباراه ومازال تالفين شويه الاجازه ديالهم شنو يمكن لهم يدفعوا بها. كذلك الناس اللي عاد غادي يحصلوا ان شاء الله على الاجازه هذا العام، كنتمنى لكم التوفيق ان شاء الله والتيسير. كذلك هذا الفيديو غيكون مفيد ان شاء الله. المهم بالنسبه للتعليم الابتدائي مباشره، بالنسبه للتعليم الابتدائي راه جميع الاجازات الاساسيه مقبوله، يعني جميع التخصصات جميع الشعب ديال الاجازه الاساسيه مقبوله. كذلك الاجازه المهنيه ديال الدوله، يعني الفري الحره، الاجازه المهنيه الحره ديال الكليات حتى هي مقبوله. جميع الشعب ان شاء الله مقبولين في هذا الابتدائي، الا الاجازه المهنيه الوحده يعني اللي كيأدي عنها، يعني المؤدى عنها، واللي يعني كتخلص هذه الاجازه الاساسيه باش كتقراها في ايام العطل الاسبوعيه. يعني انا شخصيا يعني ما عنديش عليها شي درايه كافيه، ولكن يعني بالتجربه راه هذه الاجازه هذه الاجازه المهنيه اللي كتخلص راه ما مقبولاش في مباراه التعليم، وفايت وقعوا مشاكل بهذه الاجازه. بالنسبه للتعليم الثانوي والاعدادي، المهم الاساتذه ديال الابتدائي فما فوق، فكل تخصص على حسب اللي كيقابلوا في الاجازه، على حسب شهاده الاجازه. فاش ما كان عندك شهاده الاجازه اللي كيقابلها في التخصص او في الماده هي اللي يمكن لك تدفع لها، بحال مثلا الاجتماعيات سواء التاريخ او الجغرافيا يمكن لك تدفع لها بشهاده الاجازه في التاريخ او في الجغرافيا. الناس ديال الفلسفه يعني ماده الفلسفه يمكن لك تدفع لها بالاجازه في الفلسفه، او علم الاجتماع او علم النفس. كذلك الفرنسيه بشعبات الفرنسيه، الانجليزيه بشعبات الانجليزيه، اللغه العربيه بشعبات اللغه العربيه، وهكذا. الا واحد التخصص ديال التربيه البدنيه حتى هو يعني مقبول فيه جميع الشعب. يعني فاش ما كان عندك الاجازه في الكليه، سواء كنقولوا الاجازه الاساسيه او الاجازه المهنيه ديال الدوله، راه جميع الشعب يمكن لي يدفعوا التربيه البدنيه ان شاء الله. بالنسبه لاطر الدعم واللي فيها شويه ديال الغموض، اطر الدعم راه فيه ثلاثه ديال التخصصات. ماشي كنسمع اطر الدعم يجي لي الله راه كاين تخصص واحد. اطر الدعم راه فيها ثلاثه ديال التخصصات. كاين اطر الدعم الاجتماعي، هاد اطر الدعم الاجتماعي كيقبل ثلاثه ديال الاجازات، اما الاجازه في علم النفس او الاجازه في الفلسفه او الاجازه في علم الاجتماع. هذا بالنسبه لاطر الدعم الاجتماعي يعني الملحقين الاجتماعيين. كاين اطر الدعم الاداري. ملي كنقول اطر الدعم الاداري يعني كيقبل جوج ديال الاجازات، نقول انا جوج ديال الشعب ربما فيها مجموعه من يعني من المسالك. كيقبل الاجازه في الشعب الاقتصاديه، في المسالك الاقتصاديه، وكيقبل كذلك الاجازه في المسالك القانونيه، يعني في الشعب القانونيه. ربما كاين يعني مسالك متعدده في القانون وكذلك مسالك متعدده في الاقتصاد، يعني جوج ديال الاجازات. اما بالنسبه للاطر الدعم التربوي اللي هما الملحقين التربويين، فكذلك في حال الابتدائي وفي حال التربيه البدنيه كيقبل جميع الاجازات الاساسيه والمهنيه الحره، يعني سواء كان التاريخ، الجغرافيا، الدراسات الاسلاميه، العربيه، مجموعه من الاجازات، المهم مجموعه من التخصصات. اي تخصص او كان عندكم يعني حاصلين على الاجازه في اي تخصص فيمكن لكم تدفعوا لهذا اطر الدعم التربوي بحال الابتدائي بحال التربيه البدنيه. بالنسبه للسؤال الاخر، المراجع اللي يمكن لي نعتمد عليها ان شاء الله يعني في التحضير لهذه المباراه. بالنسبه للمراجع راه كاين معظم الناس فيكم، معظم الشباب والشابات غيكونوا عارفين التوصيف، يعني التوصيف ديال المباراه السابقه يعني ديال 2020 دوره نوفمبر 2020. هذا التوصيف هذا يعني الناس اللي مازال يعني ما عمرهم سمعوا بهذا المصطلح ديال التوصيف، هو بحال واحد الاطار مرجعي يعني كتخرجوا الوزاره
باش كتساعدك على تحديد يعني المحاور وكذلك المجالات المضمونيه اللي غيمكن لك تعتمد عليها في المراجعه واللي غادي تجتاز فيها الامتحان ان شاء الله. هذا التوصيف هذا كيخصو له في القاع ديال واحد الفقره خاصه بالمراجع المعتمده، يعني المراجع اللي يمكن لك تعتمد عليها انت في المراجعه ديالك. شنو غنستافد انا من هذه المراجع الان؟ غادي نرجع للتوصيف ديال المباريات السابقه، يعني اي تخصص اخترتم كاين جميع التخصصات كيكون عندهم التوصيف ديالهم، غادي نهبطوا للقاع ونجبروا مجموعه من المراجع اللي يمكن نعتمد عليها في المراجعه. وهذه المراجع هذه راه كتعاود كل سنه، يعني نفس المراجع اللي كتكون في 2017 2018 2019 ما كيغيروش فيها، يعني المراجع المعتمده في المراجعه. يعني انا كنقول لك جميع التخصصات ان شاء الله. رجع للتوصيف، انا عندي واحد التوصيف طبعته بحال هذا، هو التوصيف كيكون فيه واحد الجدول ديال المجالات المضمونيه، وكيكون هنا واحد يعني في القاع يعني بعض الاسطر مخصصه للمراجع، المراجع المعتمده. وهذا الشيء هذا راه نشره انا في يعني في الصفحه ديال الفيسبوك، دخلوا تما ان شاء الله وغتجبروا. كتحدد يعني كتساعدك باش تحدد المراجع مباشره، كتمشي تبحث عليها سواء في المجموعات مع الشباب سواء في جوجل. المهم كتحدد لك واحد الطريق فين تبحث على هذا المرجع ان شاء الله. اما بالنسبه للتوجيه الثالث ان شاء الله واللي هو ديال الامتحانات السابقه، كيف ما قلت لكم في اول الفيديو غادي نوجهكم مباشره الامتحانات السابقه باش تعتمدوا عليها كذلك في المراجعه ديالكم وفي الاستعداد ديالكم، ولكن ما تعطيوهاش واحد الاهميه اللي هي كبيره وكان نفس الامتحان غادي يتحط ان شاء الله، لا، فقط نعتمد عليها. نشوف كيفاش الطريقه ديال الاسئله، كيفاش كيصيروا الاسئله، كيفاش الاسئله ديال الاختيار من المتعدد، كيفاش كيكون الديداكتيك، واحد الوضعيه ديداكتيكيه نحاول ما امكن يعني ننجزها باش تساعدني انني نولي نحل مجموعه من الوضعيات الديداكتيكيه الاخرى في جميع المواد. المهم الامتحانات السابقه راه كتعاون بزاف، ولكن ما نعتمدش عليها قلت لكم بواحد الطريقه وكان نفس الاسئله غادي يتعاودوا في الامتحان اللي ماجي ان شاء الله، لا، يعني كنعتمد عليها فقط من اجل الاستئناس، وكنشوف واحد الطريقه كيفاش كيتحط الامتحان ديال التعليم. اذا كنتي كتشاهدني من الفيسبوك وصلتي لهذا المقطع هذا وكتشاهدني من الفيسبوك، فهذه الامتحانات السابقه غادي نخليها هنا الفوق ان شاء الله مكتوبه في المنشور كامله، يعني كل ماده غنكتب الاسم ديال الماده وتحت منها الرابط ديال الفيسبوك ديال منشور الفيسبوك اللي غيؤدي بك مباشره ان شاء الله لهذا المنشور بلا ما تبقى هابط في الصفحه. يعني كاين مجموعه من المعطيات كاينه في الصفحه طبعا، وكاين مجموعه من المنشورات اللي تقدر تكون مفيده بالنسبه لك، الا زعما هاد الامتحانات السابقه بالضبط فارتأيت انني نعملها هنايا الفوق ونثبت هذا المنشور باش اللي دخل ان شاء الله يمشي نيشان هذا المنشور غادي يجبر مجموعه من الامتحانات السابقه، والروابط ديالها في الفيسبوك منشورات الفيسبوك غادي يؤدي بك مباشره ان شاء الله لاي امتحان سابق بغيته بلا ما تبقى هابط كتفتش وتمل وما الى غير ذلك. بالنسبه للناس اللي كيشاهدوني من اليوتيوب كذلك غادي نخلي لكم الرابط هذا المنشور هذا هنا لتحت في الوصف، يعني هبطوا الوصف لتحت او في التعليق، فقط هبطوا التعليق غنجبروا التعليق ديالي تما يعني مثبت، وغادي يؤدي بكم مباشره المنشور كاين في الصفحه ديالي على الفيسبوك، يعني ما كاين لا روابط ديال المدونات ولا ديال المواقع ولا كذا، مباشره تضغطوا على الرابط غادي تجيو ان شاء الله في الصفحه ديالي في المنشور اللي خاص بهذه الامتحانات السابقه. وطبعا هي شويه جودها عاليه راه مزيانه يمكن لكم تعتمدوا عليها، وما تنساوش الصفحه راه فيها مجموعه من المعطيات ان شاء الله، وغادي نرافقكم مجموعه من الفيديوهات ومجموعه من السلسلات ان شاء الله وترضى. الله يوفقني ويوفقكم جميعا يا رب، والله يسهل عليكم. تلاقاو في فيديو ماجي ان شاء الله.